كترتكز بالاساس على عده مستويات، من بينهم كاين بروميير موس، فاك دو برونز، فاك دارجون، فاك دور اي بي كاين كومبيتيسيون، كاين اليت اي كومبيتيسيون. هاد المدرسه فيها كتركز بالاساس على واحد لو ستاف ديال لي زونكادرور اللي هما سون دي جون كي سون كومبيتون، وليكيب عباره على ورش ديال العمل اللي هو مستمر شاك جور. كنخدموا 6 سور 7، سادير من الثلاث حتى نهار الاحد الاثنين اللي تنكونوا جالسين فيه. اعطات الحمد لله على المستوى الوطني العديد من الممارسين امثال عبد الخالق الهريم، يسمحوا لي الناس الاخرين اللي ما كيفاش الوقت باش نقول الاسماء ديالهم. وبالنسبه للانفستيسمون سبورتيف كتعطي المؤسسه واحد لا سونسيبيليزاسيون لا كرياسيون دوطخ اسوسياسيون اللي الحمد لله عطات الثمار ديالها في لابلاج الرباط، ماشي غير في لابلاج الرباط ولكن على الصعيد الوطني. بالنسبه للممارسه فالاقبال كيتزاد عام على عام عبر جميع الشرائح، كاين من الاطفال، النساء، لي بارون ديال الوليدات حتى هما ولاو كيجيو للماء. وهذا الحمد لله بالنسبه لنا راه مكسب كبير لا للرياضه ولا عندكم من منخرط الان. دابا بالنسبه للمنخرطين كاين كنا حققنا العدد الاكبر، هو واحد العام كانت 1200 تقريبا ممارس في العام، منهم اللي كيكونوا عندهم ديكوفيرت، كاين اللي عندهم ان ستاج، دو ستاج، 3 ستاج، ما بين 800 حتى 1200 تقريبا في العام. العدد راه ماشي هين، ولكن العمل جد مهم في الماء، حيت سي تري فيزيك، سا دوموند بوكو بلوس دو ماتيريال تكنيك اي دو كومبيتونس فيزيك. واش هو مفتوح لجميع الشرائح؟ محلول للجميع. عندنا دو روبريك اللي فيها ليكول، وكاينه بالنسبه لا روبريك سوسيال اللي كناخذوا الناس اللي هما اللي ان بو ديمينو ولي زاكسبت. بالنسبه للمشروع الاجتماعي ما غاديش ندير لك الاشهار داك الشيء اللي كنديروا لي بارتناريا مع المؤسسات. عطينا شي مثال. كاين الخالد العكاري اللي كنخدموا معاهم، عندنا واحد البروجي ديالهم ديال سورف انسيرسيون اللي الحمد لله عطات الثمار ديالو عبر لانسيرسيون المدرسه ما بين المدرسه ديال السيرف والمدرسه التعليميه اللي كيمارسوا فيها والدار ديال الخيريه اللي فالحمد لله غاديين، والافاق باقي لقدام ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا شي شخص اب عائله بغى يقيد ولده، شنو هي كي غايدير؟ بالنسبه للانسكريبسيون عاديه. كاين الناس عندنا جوج كاين الناس اللي ريزيدون في الرباط اللي كيكونوا اللي كاينين معنا هنا في الرباط، عندهم ليكول، عندهم سو فورم دي ستاج دو فورماسيون، المستوى الاول الثاني الثالث، بحال اللي قلنا كاين بروميير موس، فاك دو برونز، فاك دارجون. سو سون دي ستاج اللي كيدوزو مونسيوال، من بعد كيدخل التريمستر والسيمستر. من بعد كاين الناس اللي كيكونوا دو باساج عندهم غير نهار يومين في الرباط ولا 5 ايام. كاين عندنا ديكوفيرت في واحد لا روبريك ديكوفيرت، كاينه 1 سيونس، 2 سيونس ولا 5 سيونس. جيتي تعلمي السيرف؟ علاش؟ حيت هي رياضه زوينه كتعجبني، وفي المستقبل بغيت نكون بطله بتاع السيرف. ديال السيرف حيت كنت حيت في الاول كان خويا تيدير السيرف، كانت هوايه كانت تعجبو هو وخويا الكبير. قال لي بابا الا بغيتي تمشي دير السيرف عجبني الحال. المره الاولى قلت له عجبني الحال، وطاحت لي على راسي نبقى هنا. بغيت نديرها هوايه وبغيت نطلع بحال كيليسلاتور. بغيت نتعلم السيرف حيت كيعجبني الماء والرياضه ديالتها. Pourquoi vous faites ce sport? Parce que c'est un loisir et c'est mon père qui m'a initié à ce sport. Maintenant, depuis 5 années, chaque vacances, je surfe. Avec une intention de devenir un athlète ou de rester à un niveau juste pour le sport? J'ai envie d'évoluer. On a pensé faire un petit bungalow de surf, mais pas pour être athlète. J'ai commencé l'année dernière, ici au Maroc. Et j'ai choisi parce que je voyais tout le temps les surfeurs qui le faisaient et ça avait l'air intéressant. Ce que je trouve bien dans le surf, c'est qu'il y a plusieurs périodes. Il y a le moment où il faut ramer pour passer la barre des vagues. Après, à ce moment-là, on attend qu'il y ait la vague qui nous plaise. Et puis après, on rame et on donne tout pour se mettre debout et surfer.
Alors je fais ce sport depuis que j'ai 13 ans, là actuellement j'en ai 25. Donc j'ai commencé ici à l'Oudaï Surf Club, les moniteurs sont super sympas. À l'époque, tous mes amis là actuellement sont ailleurs, mais là ça fait toujours plaisir de revoir les gens, les moniteurs, c'est une bonne ambiance. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Dans la vie, je suis étudiant en médecine. Et qu'est-ce que vous avez trouvé de beau, de positif dans ce sport? De positif dans ce sport, déjà ça permet tout sport, comme tout sport, ça permet justement de connaître ses limites déjà, donc de se tester, d'être en bonne condition physique. Et sinon, c'est juste plaisant, c'est une sensation qui n'a pas d'égal. Ouais.